عرض الاعتداء سيطلعكم ويطلعنا على تفاصيله. سيد أنور، مرحبا بك. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام. أستاذ أنور، ما القصة؟ ما الذي حدث معك؟ الذي حدث معي أنني كنت في زيارة أحد أقارب في المستشفى، وإذا بأحد الأشخاص أعرفه فقال لي بالحرف الواحد: أنت كذاب، أنت كذاب. وبعده مباشرة قلت، رجعت إليه قلت: لماذا تقول هذا الكلام؟ فلكمني لكمة قوية على فمي أدت إلى جروح يعني في داخل الفم وكذا. لا أعرف أسباب، لأنه لا توجد لدي أي مشكلة مع أي شخص. هذا فعل غير معزول. يبدو أن جهة ما يعني حركت هذا الشخص من أجل الاعتداء عليه، وخاصة أنني تلقيت يوم 24 تهديد بالقتل. وهذا الإيميل يقول: دفع صديقك لي بعض المال لأمس لقتلك لأسباب أنا لا أعرف، وليس لدي سوى 5 أيام للقيام بهذه المهمة، ويمكنني أن أتفاوض معك إذا كنت على استعداد للتعاون معي. لا تحاول الاتصال بالشرطة أو تخبر أحدا عن هذه المعلومات، ونحن نراقب الخاص بك كل تحرك، وتم رصد المكالمات الهاتفية الخاصة بك. تأخذ هذه المعلومات على محمل الجد أو لا تتجاهلها. وأكرر: إذا حاولت الاتصال بالشرطة أو تخبر أحدا عن هذه المعلومات، أقسم باسم الله المقدسة التي سوف تظهر لك أي رحمة أبدا. شكرا لك. وهذه محاضر التنبيه. يعني من تعتقد وراءها أستاذ أنور؟ يعني من هو وراءها؟ الشخص الذي ضربك ولا أطراف تدعمه ولا من؟ أنا في رأيي أن هذه لديها علاقة بعملي السابق كمراقب. يعني هذا الأمر لديها علاقة مباشرة باستقالتي، لأنه منذ عودتي وأنا أتلقى تهديدات من جهات مجهولة، لكن ما تصورت أن هذه الجهة تصل يعني حد هذا الاعتداء المباشر من جهة معلومة يعني وأمام الناس بدون أدنى يعني أي سبب. طيب، الشخص الذي ضربك ونرى يعني آثار الضرب عليك هو تعرفه بشكل شخصي صحيح؟ أعرفه. هو من أين؟ هو أصل جزائري. هو أصل جزائري، يعني من الجزائر. ويبدو أنهم حتى لإبعاد الشبهات راحوا أكيد فيها سر عجيب يعني. على كل حال يعني ستتخذ يعني الإجراءات. طيب، هو ما مصلحته في أن يضربك أستاذ أنور؟ والله لا أعرف. أكيد ما دام ضربني أكيد لديه مصلحة ما، يعني أنه شخص يأتي وخاصة هنا في فرنسا، يعني أنه يعتدي على شخص يعني بدون سبب لا يمكن أبدا يعني. ولا توجد أي أسباب لا شخصية ولا أي حاجة مع أي طرف معين يعني. التهديدات التي تأتيني دائما منذ فترة عودتي من سوريا، وأنا أتلقى تهديدات على سبب استقالتي وسبب ما قلته يعني حول البعثة من فضائح والتي فضحت النظام. يعني هذه مرتبطة أساسا بتلك. يعني في رأيي لا يوجد هذا فعل غير معزول، لأنه لم يسبق منذ دخلت فرنسا أنه أي شخص قال لي أي كلمة سوء بصفة مباشرة. هذه لأول مرة أتعرض لهذا الفعل، لذلك أراها فعل غير معزول. طيب، تعرضت لأي تهديد، نوع من التهديد من قبل أنصار السلطات السورية أو النظام السوري في فرنسا؟ أحد بعث لك إيميل، أحد بعث لك مسج، أحد اتصل بك، أحد ترك لك فويس ميل، أي شيء يعني؟ لا، اتصل بي كثير يعني. ارسلوا لي كما قلت ذكرت من قبل، ارسلوا لي صوري وانا عاري، حاولوا يبتزوني بها. وبعد ذلك تلقيت مكالمات هاتفيه بالذبح. حتى هذا الشخص الذي اعتدى علي مباشره لما غادرني قال لي: والله ساقتلك اقتلك يعني. وغادر. اخر كلام قاله لي: وستدفع الثمن غالي. كانت تهديدات مباشره يعني للانتقام مني. هذه التهديدات من السلطات السورية يعني جاءتني منذ أيام فقط. قاموا بقرصنة موقعي ونشر رسالة على أساس أنني أعتذر إلى بشار الأسد. يعني كانت رسالة مزيفة، وقضينا يوم كامل حتى استرجعنا الموقع. يعني عندي مدة وأنا مستهدف، ولذلك من خلال قناة الحوار أنني أحمل المسؤولية المساس بي شخصيا إلى السلطات والمخابرات السورية، أحملها على هذا الأساس. وأي مكروه حدث لا قدر الله حتى لو مت، فإنه السلطات السورية هي التي توقف وراء هذه العملية. لأنني منذ أيام وأنا يعني حتى عائليا صرنا على أعصابنا عائليا من خلال هذه التهديدات التي تأتينا. يعني أنا عندي تجربة في تلقي هذه الأمور، لكن لما الإنسان يكون عائلته يعني لا عندهاش تجربة في هذا الميدان أو يصير القلق ويصير الخوف ويصير
يعني لكن لماذا، عفوا بس سؤال لو سمحت سيد أنور، أنه لماذا بالضرورة أن ترسل لك السلطات السورية شخصا جزائريا بين قوسين ويضربك هذا الضرب أو ضربك لكمة أو لكمتين على فمك ونحن نرى جراحك؟ مثلا لماذا لم يرسلوا لك شيئا أكثر إيلاما أو أكثر وجعا؟ وهناك الكثير من المعارضين مثلا السوريين على الأراضي الفرنسية، على الأراضي البريطانية، ما يعني ضربت هكذا ضرب يعني. لا والله، أنا أعتقد على أنه نوع من التخويف والترهيب فقط يعني. هذا أنا الآن أجهل تفاصيل يعني دوافع هذه العملية، يعني لو تتضح دوافعها يعني الحقيقية ممكن الإنسان يتخذ يعني رؤية، ولكن هذه العملية واضحة أنها جهة معينة، إعاز من طرف معين، حتى يخبرونني أنهم يستطيعون الوصول لي إلى أي مكان، ويصلون لي حتى وأنا في زيارة عائلية إلى أحد أقاربي في المشفى. يعني إذا كان وصلت الأمور إلى هذا الحد، هذا الإيميل يقول لي أنه يتابع كل خطواتي يعني ما دام وصلوا هنا، هي نوع من الرسالة. طيب هل أبلغت السلطات الفرنسية؟ أنا بلغت الشرطة وأخذوا الأسماء، وبعدين يوم الأربعاء سنقوم بكل الإجراءات يعني القانونية في هذه القضية، لأنه بكرة ما في شغل يعني. هذا هو عفوا أستاذ أنور لو سمحت لي، أنه الشخص الذي ضربك الآن يعني اعتدى عليك بهذا الشيء، أنت علاقتك معه يعني علاقة كانت صداقة، بعدين اختلف معك فيما يتعلق بالملف السوري، أو لماذا ذهبت أنت وقلت الحقيقة ما جرى في حمص وفي باب دريب وباب إسباع وهذه المنطقة، أم تعرفه من بعيد لبعيد، أم ماذا يعني بالضبط؟ لا، هذا الشخص يعني تربطنا يعني علاقة مصاهرة، يعني ما عندي لا علاقة في صداقة ولا عندي أي شيء معه ولا عندي معه مشكلة، يعني عادي، أمر عادي يعني. وفجأة يعني يتحول إلى يعني وحش كاسر إلى هذا الحد، يعني فاجأني مفاجأة يعني كبيرة. يعني أنا ما في معناتها أكيد بلغت الأمن على اسمه واخترتهم بذلك. أكيد ما أخذوا اسمه. يوم الأربعاء نتخذ كل الإجراءات القانونية في هذا الإطار، ونضيفها إلى قضية التهديدات السابقة، لأنه التهديد أعطاني 5 أيام انتهت البارحة في منتصف الليل، واليوم 30 يعني 29، يعني ليست مصادفة يعني ليست صدفة يعني مش. يا سيدي الحمد لله على سلامتك أستاذ أنور مالك، لكن أنا أريد قبل أن أودعك والله، ما الذي يميز الآن بعثة المراقبين الأمميين عن بعثتكم؟ الملاحظ الآن أنه يبدو أنه البعثة الأممية أصبحت يعني على الأقل على الميدان هي أقوى حضورا، أقوى، حتى النظام صار يخشاها أكثر منكم وأشياء كثيرة. ما الذي يميز بعثتكم عن هذه البعثة؟ ولن بعثة المراقبين العرب يعني ما كانت عندها أدنى قيمة عند النظام السوري، لأنه النظام السوري كان ينظرنا على أساس أن مجرد ننتمي أن نمثل حكومات، وهذه الحكومات لا عندها لا علاقة بالعروبة ولا أي شيء، لكن هذه البعثة تمثل الأمم المتحدة. لذلك أنا دائما أقول أنه التعامل معنا كان يعني حيل اللي عملها معنا النظام السوري كانت على المكشوف تقريبا، يعني محسوب كانت على المكشوف، لكن اكيد مع هذه البعثه ستكون حيل اخرى قويه ومحبكه جدا، لانه حسب ما اتابع يعني بدون طيب. بدون حيز اي طرف، انا حسب ما اتابع عن طيب. المهمه فاشله، لان وقف اطلاق النار يعني لم يتوقف، ولذلك يعني من الصعب. طيب سؤال اخير لو سمحت لي انور مالك، الان بعد هذه الضربه وبعد هذه اللكمه والتي تعرضت لها من شخص تعرفه، ستبقى على نشاطك الفيسبوكي، ستبقى على نشاطاتك، لقاءاتك الصحفيه حول يعني تجربتك المعروفه الان اصبحت للقاصي والداني في سوريا؟ لا لن أتوقف والله، إلا أخبرك بشيء، إذا توقفت فإنني دفنت تحت التراب. هذا هو، لن أتوقف على أي شيء يفضح هذه الأمور، وهذا ما أشاهده من ظلم وإجرام بحق شعب، لن أتوقف حتى يدفن تحت التراب. طيب شكرا جزيلا لك أنور مالك، المراقب أو عضو لجنة المراقبين العرب سابقا في سوريا، والذي تعرض للضرب قبل قليل في باريس من شخص يعرفه.